حياك الله أخي محمد المصري، وحيا الله بالجميع. أشكرك أخي محمد المصري، جهودك مشكورة وجزاك الله كل خير. كلامك كله في محله صح. كثير من المحاضرات والإجابات تضخ بهذه الجروبات ولا توجد آذان صاغية. نتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يكون هناك آذان صاغية تعي ما يقال وما يضخ من دروس ومحاضرات بهذه الجروبات. وكما تفضلت في كل المواضيع النحلية قيل ما فيها الكثير والكثير، سواء كان تطريد، تقسيمات، كذا كذا كذا، هذه كلها قيلت بتكرار مرارا وتكرارا. وكما تفضلت أخونا على عشاق النحل ثلاثة، مبسوط ان الخلية طردت عدة طرود، وبقول لك كيف اخذ منها عسل. شو بدك تاخذ منها عسل؟ تاخذ منها عسل كيف يعني؟ كيف تاخذ منها عسل؟ ما هي هل هي بقى فيها نحل؟ لم يبقى فيها نحل، عادت كأنها تقسيمة صغيرة، عادت إلى أدراجها، وتحتاج تحفيز وتحتاج وقت وتحتاج كثير والكثير حتى تصل إلى خلية منتجة. فبالفعل التطريد هو سلوك غير اقتصادي بالنسبة للنحال في تربية النحل، لكن يعتمد على الطرود، وقيل عنها وكذا وتكلمنا عنها، ولكن لا حياة لمن تنادي. وكما تفضلت انه فعلا النحل بيصرف، تربية النحل بتصرف. قلت ان كيلو السكر ب 12 جنيه او 13 جنيه، يعني نص دينار اردني. هو بالفعل هنا بالاردن هو نصف دينار، لانه السكر غلي والخشب غلي والشمع غلي وكل شيء غلي، ما ضل شيء رخيص. اما كيلو العسل ضل زي ما هو، ولا غلي ولا اي شيء. فالله يسر الأمور، وينتبهوا الإخوة النحالين لهذه الأمور. شو بدنا نسوي أخي محمد؟ بتشوف أنت المحاضرات، ونيجي ندور كم واحد متابع معنا في المحاضرة، أو كم واحد بيسأل. 5 6 10، بزيدوش عن 10، وإذا وصلوا 10 في المحاضرة بيكون نعمة وفضل. مع العلم أن الجروب فيه 256 أو 250 أو 200 أو 150 أو 100. وينهم ال100؟ ها، ربعهم ما بيشارك. الله أكبر. ليش بس محطوطين أعضاء هيك يعني؟ تسجيل أرقام فقط على الفاضي. فلذلك عندما نسمع أن هناك تراجع في النحل وانتكاسة في النحل وفقد في نسبة الخلايا في نسبة عالية، لا نلوم إلا أنفسنا، نقول أين كان النحال؟ وإذا وجد النحال، البعض من النحالين يشتغل بتدخلات جائرة ووصفات وتغذيات واجتهادات ومواد في مكافحة فارو لا تتناسب مع النحل وأمور كثيرة جدا، ونيجي نقول ليش النحل بينهار؟ نيجي لازم نحكي نقول ليش النحال بنهار، مش النحل. النحال، هذه الظاهرة اللي صارت هذه السنة مش انهيار نحل، انهيار نحال. لأنه لو كان النحال عنده حنكة وعنده حرفية وعنده استقراء للواقع تماما، يمكنه أن يتعامل. إذا كان لديه القدرة في التعامل في الأزمات، يمكنه التعامل والخروج من الموقف أو من الأزمة بأقل الخسائر. صح، في خسائر، في مشاكل في الطبيعة، مثلا قلة التساقطات المطرية، قلة في الغطاء النباتي، كذا كذا كذا. لكن يا هل ترى أنا طيلة حياتي في العمل مع النحل أنا ماشي بخطة واحدة؟ لا، لابد أن تكون خطتي في العمل تتناسب مع مؤثرات الإنتاج. هناك شح في المراعي، يكون عندي خطة تتناسب مع شح في المراعي. هناك مراعي جيدة وأجواء جيدة، عندي خطة ثانية تتناسب مع المراعي الجيدة والأجواء الجيدة. هناك عام تطريد، عندي خطة تتناسب مع التطريد. وهكذا النحال الملم بالعلم والمعرفة أن يكون قادر على إدارة منحله إدارة صحيحة والتعامل مع الأزمات بأقل الخسائر. حياك الله أخي محمد، وملف قيم، وهذا المفروض الملف تعممه وتنشره على كل الجروبات اللي أنت موجود فيها، يعني حتى الإخوة ينتبهوا ويهتموا بهذه المحاضرات التي يقدمها الإخوة الأساتذة الأجلاء والإخوة النحالين المحترفين وأصحاب التجارب يعني. حياك الله وبارك الله فيك وفي الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة الأفاضل الأساتذة الأجلاء في مدرسة باخمسة لتربية النحل وإدارة المناهل، حياكم الله وبارك الله فيكم جميعا، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. إخواننا الأفاضل، بالنسبة ليوم الأربعاء القادم ودرس الأربعاء القادم، إن كان في العمر بقية، سيكون كالتالي. سيكون بعنوان أنت تسأل والأستاذ يجيب، ويتم تقديم الأستاذ في نفس التوقيت 10 مساء بتوقيت مكة المكرمة،
ويتفضل الأستاذ مشكورا بمقدمة علمية لهذا الأمر، وبعدها يتم طرح الأسئلة من الإخوة. أنت تسأل والأستاذ يجيب مباشرة. طبعا احنا هذا الأمر عملنا عليه سابقا، أنت تسأل والأستاذ يجيب، لكن كنا نفتح المدرسة قبلها بيوم وتترك الأسئلة إلى يوم الأربعاء الساعة 10 مساء، ويتفضل مشكورا الأستاذ بالإجابة عليه. لكن هذه المرة سيكون بنمط آخر، السؤال والإجابة مباشرة. أبو أنس سأل سؤال تمت الإجابة عليه من قبل الأستاذ مشكورا، أبو محمد يتفضل بسؤاله. انتهى سؤال أبو محمد وأخذ الإجابة، أبو أحمد يتفضل بسؤاله، وهكذا. حتى لو كان لديك أخي الكريم 4 أسئلة 5 أسئلة، من الآن حضر ما يدور في ذهنك من أسئلة حول تربية النحل وإدارة المناحل عامة، يعني ما يخص تربية النحل وإدارة المناحل. اسأل كما تحب في أي سؤال في تربية النحل وإدارة المناحل، والأستاذ يبقى مشكورا معنا ومتواجدا معنا إلى أن نقول لكم انتهت الأسئلة أو حسب وقت الأستاذ يعني. خلي كل شيء بوقته في وقتها. لكن أردنا أن ننوه لكم بالنسبة لدرس الأسبوع القادم اللي هو الأربعاء القادم إن شاء الله، سيكون برنامج أنت تسأل والأستاذ يجيب فيما يخص تربية النحل وإدارة المناحل. نتمنى لأستاذنا التوفيق والسداد، ونتمنى لنا ولكم الفائدة العلمية إن شاء الله تعالى. وإلى أن نلتقي نترككم في رعاية الله وأمنه. حياكم الله وأسعد الله أوقاتكم بكل خير أينما كنتم. طبعا إخواني الأفاضل، ارتأيت أن أشير لكم من الآن حتى لا يكون هناك عذر لأحد يقول ما عندنا خبر بعنوان الدرس، ما عندنا خبر بكذا، لكن قلنا نشير لكم من الآن بموضوع درس يوم الأربعاء القادم إن شاء الله، ويكون أمامكم حوالي 5 أيام: الجمعة، السبت، الأحد، الاثنين، الثلاثاء. هذه هي 5 أيام تفصلنا عن يوم الأربعاء. يعني لو كل يوم الأخ المربي حضر له سؤال وكتبه في ورقة سيكون لديه 5 أسئلة. أنت تحضر 5 أسئلة وأنا 5 أسئلة والثاني 5 أسئلة، أصبحنا أمام 20 سؤال أو 30 سؤال. هاي 30 سؤال يستفيد منها الجميع، يستفيد الجميع من إجابتها، يعني بعد أن يتفضل مشكورا الأستاذ بالإجابة عليها كلنا نستفيد من هذه الإجابة. فحياكم الله وبارك الله فيكم، وإن شاء الله يوم الأربعاء القادم إذا كان في العمر بقية نرى كم من المشاركات ولديهم العديد من الأسئلة التي تخص تربية النحل وإدارة المناحل. حياكم الله وبارك الله فيكم جميعا وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأساتذة الفضلاء، الإخوة الأعزاء، حياكم الله ووفقنا وإياكم لكل ما فيه خير. بالأمس القريب عشنا مصاب جلل في فقدان أحد رواد قطاع تربية النحل وإدارة المناحل، الأخ أبو أنس رحمه الله. كان بحق المعين الناصح والمرشد بعد الله تعالى، داعم الإنحال العربي في كل متعلقات القطاع، آخذا بيد المبتدئ الممارس والمحترف على حد سواء، والموجه إلى ما يجب أن يكون عليه النحال، ملم بقدرات معرفية تقنية وعلمية تنير له سبل النجاح. حيث تركنا المدرسة مفتوحة تكريما لهذا الفقيد وفرصة للدعاء له، فاللهم اغفر له وارحمه وأكرم نزله وجازيه عنا وعن كل حال خير الجزاء، واغفر وارحم لكافة أموات المسلمين. موقف جلل خضعنا فيه لأمر الله، وبرهانا على مساندة بعضنا للبعض في السراء والضراء بنبل الخلق وإنسانية الطباع. فاللهم وحد كلمة النحال العربي لكل ما فيه خير، وجازيه خير الجزاء على موقفه الإنساني فيما ألم بأسرة أخينا أبو أنس رحمه الله.
الأساتذة الفضلاء، الإخوة الأعزاء، حياكم الله ووفقنا وإياكم لكل ما فيه خير. عدنا بحمد الله وكرمه لما نحن بصدده لمواصلة العمل الذي أخذناه على عاتقنا، دعم النحال العربي بكل متعلقات قطاع تربية النحل. وكما كان مقرر بصوت أخينا أبو أنس رحمه الله، غدا الأربعاء بعون الله وقوته، إن كان في العمر بقية، 10:10 بتوقيت مكة المكرمة. أنت تسأل والأستاذ يجيب. يمكن البدء من الآن في طرح كل تساؤلات عن هموم النحال وانشغالاته وما استعصى عليه، خاصة في المجال التقني والتطبيقي. من خلال ما يطرح قد نستشف ضرورة التوسع في الإجابة بعرض توضيحي شامل بكل جوانب الموضوع، أو تكون هناك محدودية في الرد. أشكركم مرة أخرى على ما تحليتم به من الصبر والحلم والأنفة في ظرف حزين لم يكن بدا من ذلك. فالله تعالى أسأل أن يوفق النحال العربي لامتلاك خلايا سليمة من كل الآفات والأمراض، لها قابلية الإنتاج بوفرة، وأن يحفظ الجميع من كل مكروه، إنه سميع الدعاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي أبو حسين، حياك الله ووفقك لكل ما في خير، وحيا الله جميع الإخوة. ربما الأخ يوسف أعزاز طرح سؤال وينتظر الجواب، وهو يعرف أنني عملت في شركة تنمية الفلاحي لمدة 20 سنة في قطاع الفلاحي كرئيس مصلحة، وفي مديرية الحمضيات، مديرية الورديات والزيتون والناح، مديرية الخضروات وما إلى ذلك. من خلال هذه التجربة، حينما يسأل وحينما ينتظر الجواب مني، أنا لا أقول جواب هو 100%، لكن هو جواب صحيح. يكون يسمع للجواب وهو مقتنع بأنه جواب صحيح. فإن كان لديه تعقيب يمكن أن يعقب على الجواب ويقول على أنك ذكرت كذا وكذا، وفي اعتقادي هناك كذا وكذا، وبالتالي إذاك سأقول على أن ما أشرت إليه نعم صحيح، لم أذكره ولم أتطرق إليه، صحيح، بدعوى أن كذا وكذا، وأوضح الأمر بشكل أكبر. لكن إن كان خطأ يمكن أن أقوم هذا الخطأ وأقول له هذا غير صحيح بسبب العديد من الأشياء وأتطرق إليها. إذن من خلال هذا النقاش يمكن أن نصل إلى الفائدة الأنفع، الفائدة التي يمكن أن نعتمد عليها وتكون صحيحة بهذا الشكل. على كل نحاول أن نسقل الموهبة، موهبة التي موهبة النحال، والموهبة لكل منا، لأن حينما أجيب على سؤال المتلقي له تعقيب يعقب، ومن خلال تعقيبه يمكن أن نصل إلى جواب شافي مقنع صحيح لا غبار عليه. على كل أستسمح، حاولت أن أوضح بما رأيت. ربما الموضوع قد يطول أكثر من ذلك، فإن أردنا أن نوضح الأمور بشكل كبير فربما قد تكون هناك مداخلات عديدة في هذا الموضوع، لأن مؤثرات على المنتوج وعلى إنتاجية سواء كان رحيق أو حبوب لقاح أو منتوج، هذه المؤثرات بشكل عام هي معقدة متداخلة فيما بينها، وربما قد تأخذ منا
وقت كبير يدخل فيها المواد الكبرى، المواد الصغرى. المواد الكبرى اللي هي لازوت، فوسفور، بوتاس. المواد الصغرى اللي هي الزنك، الحديد، المنغنيز، الموليبدان، الليتان، اليود، إلى ما هناك. وكل مادة من هذه المواد لها إشكالات متعددة. ثم التربة ذكرت تربة طينية، هكذا هناك أصناف هذه التربة: لكونينيت، ليليت، كلوريت. أصناف هذه التربة هناك أمور معقدة لا يستطيع الإنسان أن يتطرق إليها كلها، لأن هذه الأمور تتطلب محاضرة موسعة. إن كان الإخوة في حاجة ماسة لهذا الموضوع يمكن طرحه، وبالتالي أنا سأكون عند رغبة الإخوة بتوضيح العديد من الأمور التي تستعصي على النحال، ليجمع بين كل متعلقات تربية النحل بشكلها الشمولي. لا يكون منظور النحال منظور ضيق يرى غير العاسلة، البراويز، النحلة، الإطار وما إلى ذلك، بل يرى الأمور بشموليته. تربية النحل لا تنحصر في هذا، بل تنحصر في الفضاء الطبيعي والجغرافي، تنحصر في الغطاء النباتي، في إنتاجية هذا الغطاء النباتي من حبوب لقاح ورحيق، الظروف المناخية المؤثرة في هذه الأشياء. كل هذه الأشياء تدخل في ثقافة النحال، وهو ما نأمل أن نصل إليه بعون الله شيئا فشيئا. أستسمح. السلام عليكم ورحمة الله. أخي يوسف أعزاز، حياك الله ووفقك لكل ما في خير، وحيا الله جميع الإخوة. ربما أثرت موضوع يجب أن نتوسع فيه شيء ما، ليكون النحال بالأخص على علم ببعض هذه الأمور، لأنها تدخل في أصناف الزهور وفي الأصناف التي تنتج حبوب اللقاح والتي لا تنتج وما إلى ذلك. على كل، هذا الصنف المعروض هو من النخيل فعلا، لكن يسمى صنف فينيكس كاناريانسيس. فينيكس كاناريانسيس هذا الاسم العلمي لهذا النوع من النخيل. وترى على أن جذع هذه النخلة يكون عريض إلى حد ما. بالنسبة لبعض أصناف أخرى جذعها يكون أقل بكثير، وتكون لها طول أكبر، ونراها في العديد من الأماكن خاصة في جنوب المغرب إلى ما هنالك. هذا الصنف يسمى فينيكس داكتيليفيرا. إذن هناك نخيل، هناك أصناف عديدة: فينيكس كاناريانسيس، فينيكس داكتيليفيرا إلى ما هنالك. لكن بالنسبة لما أشرتم إليه حبوب اللقاح بشكل عام، الزهور تنقسم إلى العديد من الأصناف، والنباتات والأشجار بها زهور تختلف حسب الأصناف التي سأحاول أن أوضحها. هناك زهور ذاتية التلقيح، نقول فلوغ أوتوغام أو فلوغ إرمافروديت، بمعنى الزهرة يمكن أن تلقح نفسها بنفسها، ذكر وأنثى في نفس الزهرة. لكن هذا النوع من الزهور يسقط في إشكالية حبة اللقاح، تكون عقيمة ولا تلقح، هذا أولا. ثانيا، قد يكون هناك عدم توافق حبة اللقاح والبويضة ولا تلقح زهرة، وهذه الزهرة تسقط، وبالتالي تخرج من صنف أوتوغام إلى صنف ألوغام. نقول لا فلور إي لا توندونس à la logamie des fleurs، بمعنى خرجت من صنف ذاتية التلقيح إلى صنف هي في أمس الحاجة لأن تأتي حبة لقاح من زهرة أخرى. وهذا الصنف التالي اللي هو يحتاج حبة لقاح من زهرة أخرى، أولا نجد النبات أو النباتات أو الأشجار تحمل الزهور كلها ذكر، أو تحمل الزهور كلها أنثى، مثل النخيل. النخيل نجد نخلة ذكر كما هو الشأن المذكور، ونجد نخلة أنثى تعطي تمور عن طريق عملية التلقيح. إذن النبات صنف
هذا النوع من النبات يعطي زهور إما ذكور وإما إناث. ثم هناك بعض النباتات وبعض الأشجار التي تحمل في نفس الوقت زهور أنثى وزهور ذكر في نفس النبتة أو في نفس الشجرة. العديد، الشمام مثلا اللي هو الملون يحمل زهور أنثى وزهور ذكر، وبالتالي النحل يقوم بعملية التلقيح، يضمن عملية التلقيح بالرعي على زهور ذكر وينقي الحبيبات اللقاح التي يمكن أن تلقح الزهرة الأنثى. على كل هذا صنف آخر. ثم هناك بعض الأصناف التي يمكن أن تنتج منتوج بدون أن تتم عملية التلقيح، وهذا الصنف من الزهور نسميه ما يسمى لي فلور بارتينوكاربيك، مثل الموز مثلا. الموز، زهور الموز هي زهور بارتينوكاربيك تعطي منتوج بدون أن تتم عملية التلقيح. إذن إشكالية الزهور على النحال أن يتعمق في هذا الأمر ويبحث في خلفيات هذه الأشياء، لأن هناك أسرار تنفع النحال في علاقته مع منحله، مع خلايا، توجيه هذه الخلايا لنبتة محددة وتفادي تواجد خلايا لبعض النباتات التي ربما قد تكون إنتاجيتها من حبوب لقاح ضعيفة أو حبيبات لقاح تكون غير غنية بالبروتينات وما إلى ذلك. إذن على النحال أن يبحث ما أمكن في هذا الموضوع، هو موضوع كبير وكبير جدا ويمكن العودة إليه يوما ما بعون الله. أستسمح، تحياتي. السلام عليكم ورحمة الله. أخي حياك الله ووفقك لكل ما فيه خير. شكرا على هذه الإجابة والتي أشرت فيها لجانب العازل. لكن سؤال الأخ الباهي يقول على أن الغطاء واسع، يأتي البرد ليأخذ هذا الغطاء بسهولة ويرمي به لمكان بعيد. إذن هناك إشكال مرتبط بالفارق بين الصندوق وجوانب الغطاء من الداخل. عوض أن تكون مثلا 5 سنتيمترات، يجب أن تكون أقل من ذلك، مثلا سنتيمترين، حتى يكون الغطاء نسبيا ثابت على الصندوق بدون أن يكون الغطاء واسع، يكون معرض لأن يرمي به أو ترمي به الرياح لأماكن بعيدة. على كل، شكرا على ما تفضلت به. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة الأعزاء، حياكم الله ووفقنا وإياكم لكل ما فيه خير. حتى لا أطيل عليكم، وربما أمامنا غدا إن شاء الله، إن كان في العمر بقية، إن كان هناك من تساؤل. أشكركم قبل كل شيء على هذا الحس الإنساني اتجاه فقيد هذا الصرح العلمي والمنتديات العربية، الأخ أبو أنس النجار رحمه الله وجزاه عنا وعن النحال العربي كل خير. التقينا في هذه المائدة المستديرة، وهو في قلوبنا نرسخ ما بدأنا من تعاطف، تكامل في كل متعلقات تربية النحل. شكرا مرة أخرى على مشاركتكم النيرة هذه الطيبة، حفاظا على مبدأ عملنا عليه من قبل، أو بالأصح رسالة نبيلة أخذناها لتمرير المشعل لشباب كله حيوية ورغبة في العطاء. أعاننا الله تعالى على فعل الخير وبتوفيق منه، داعيا للنحال العربي نحل وافر ومردودية متوخاة. أستسمح، تحياتي لكم وشكرا.